طريقه السمك على الطريقة البغداديه، فد شيء مختلف. نشرحها بهاي الطريقة على مود شنو؟ من نرش عليه الملح تاخذ بالتتبيله. اول شيء اكيد لازم نضيف الملح. ناخذها على الفرن، فرن محمي سابقا على درجه 160. نضيف التوابل مال السمكه: سبع بهار وزنجبيل وثوم مطحون وبابريكا، بني كلها المخبوطات سوية. شيء اكيد لازم الصاص. الاكلة ما تحلى اذا ما بيها دبس الرمان. ونذب التمر الهند، دبس الفليفله spicy حسب الرغبه. وشيء اكيد اهم شيء الكجب. صلصه ما تحلى اذا ما نعصر فوقها الليمون، ونضيف شوية زيت نباتي ونعطيها خلطه معدله. طلعنا السمكة من الفرن واستوت عندنا ثلاث ارباع، ونضيف الصلصه. راح ناخذها على الفرن، نخليها بس على النار فوق 10 دقائق. السمكة من الفرن، ويا جماعة الخير الريحة واصله الساعه، نذوق ونطلعنا بالطعم. منا من لقمة الصياد لكم، مع السلامه.